كفكف دموعك وانسحب يا عنترة، فعيون عبلة أصبحت مستعمرة، لا ترجو بسمة ثغرها يوما فقد سقطت من العقد الثمين الجوهرة. قبل سيوف الغاصبين ليصفحوا، واخفض جناح الخزي وارجو المعذرة، ولتبتلع أبيات فخرك صامتا، فالشعر في عصر القنابل ثرثرة، والسيف في وجه البنادق عاجز، فقد الهوية والقوى والسيطرة. فاجمع مفاخرك القديمة كلها، فاجمع مفاخرك القديمة كلها، واجعل لها من قاع صدرك مقبرة. وابعث لعبلة في العراق تأسفا، وابعث لها في القدس قبل الغرغرة، اكتب لها ما كنت تكتبه لها تحت الظلال، وفي الليالي المقمرة يا دار عبلة بالعراق تكلمي. هل أصبحت جنات بابل مقفرة؟ هل نهر عبلة تستباح مياهه، وكلاب أمريكا تدنس كوثرة؟ يا فارس البيداء صرت فريسة، عبدا ذليلا أسودا ما أحقره، متطرفا متخلفا ومخالفا، نسبوا لك الإرهاب صرت معسكرة. عبس تخلت عنك هذا دأبهم، حمر لعمرك كلها مستنفرة. لن تستطيع في الجاهلية، كنت وحدك قادرا أن تهزم الجيش العظيم وتأسره، لن تستطيع الآن وحدك قهره، فالزحف موج والقنابل ممطرة. وحصانك العربي ضاع صهيله بين الدوي وبين صرخة مجبرة. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك كيف الصمود وأين المقدرة؟ هذا الحصان يرى المدافع حوله متأهبات والقذائف مشهرة، لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولصاح في وجه القطيع وحذره. يا ويح عبس أسلموا أعداءهم مفتاح خيمتهم ومدوا القنطرة، فأتى العدو مسلحا بشقاقهم ونفاقهم وأقام فيهم منبره. ذاقوا وبال ركوعهم وخنوعهم، فالعيش مر والهزائم منكرة. هذه يد الأوطان تجزي أهلها، من يقترف في حقها شرا يره. ضاعت عبيلة والنياق ودارها، لم يبق شيء بعدها كي نخسره. فدعوا ضمير العرب يرقد ساكنا في قبره، وادعوا له بالمغفرة. عجز الكلام عن الكلام، وريشتي لم تبق دمعا أو دما في المحبرة. وعيون عبلة لا تزال دموعها تترقب الجسر البعيد لتعبره.